هلو حبايبي الحلوين KG1. النهارده باذن الله هنشتغل من كتاب الباهر وهنبدا اول لسن معانا النهارده واحده واحده كده. هتحبوا المنهج جدا بس رددوا معايا. اوكي ليتس جو. المفروض نكون عارفين كلنا letters and their sounds letters and their sounds. اوكي لو مش عارفها هسيب لك في الكومنت تحت الفيديو بتاع letters and their sounds. يلا كده نشوف مع بعض الكاركترز الموجودة عندنا. اول حاجة عندنا آدم، بيزي بي، دينا. بس زي ما قلت لك، زي ما اول ما دخلت كده في الفيديو قلت لك ايه؟ هلو هلو يعني مرحبا. هلو. اوكي طب انا دلوقتي ايه اللي اتعلمته وانا لسه ما عملتش حاجه كده؟ ان انا اول ما اشوف حد وعايزه اقول له مرحبا هقول له هلو هلو. اوكي بعد كده عايزه اقول مثلا انت اسمك ايه؟ هقول لك what's your name. what's your name. what's your name. هتقولي I am وتقولي انا اسمي كذا. for example لو حد سألني قال لي what's your name هقول له I am أميرة. so tell me in the comments what's your name. what's your name. okay we took before letters and their sounds. okay مين الشطور اللي هيقول لي what the sound of H. okay H says excellent. for hello honey hand excellent. Numbers. Do you remember numbers? okay numbers 1 2 3 4 5. okay مين الشطور اللي هيقول لي هو النحل بيعمل ايه؟ النحل bees make honey. النحل بيعمل لنا العسل. اوكي يبقى اول كلمة معانا يلا repeat after me honey. number 2 bees. number 3 flower. lesson 5 عندنا بيقولك ايه؟ let's make friends. friends يعني ايه يا مس؟ اللي هي اصدقاء. اقول لك yes repeat after me friends. okay number 1 قلنا hello. number 2 play. all kids love to play. okay ball. build يعني يبني. build ride. I can say I love riding a bike. انا بحب اركب الدراجة او دراجة.